هاد الغسالة البلاستيكية الصغيرة عملية بزاف وثمنها رخيص. كاين اللي كيشريها زايده واخا عنده الغسالة الكبيرة الاوتوماتيكية، كيستعملوها لتصبين ملابس البيبي، مناديل المطبخ، التقاشر والملابس الخفيفة. وكاين اللي تياخدها معاه في السفر، الى العائلة سافروا المكان ما فيش الغسالة، فهي عملية وخفيفة وصغيرة وكيدوزوا العطلة مرتاحين من التصبين. في هذا الفيديو جمعت لكم الغسالات العادية البلاستيكية نزولا عند طلبكم. فبعد ما حطيت فيديو ديال التخفيض اللي في الغسالات الاوتوماتيكيه في المحلات الكبرى، طلبتوا مني فيديو على الغسالات العاديه. ها هو الفيديو كيف وعدتكم. الثمن والكيلوات اللي كتهز الغساله تلقاوها في الورقه الملصقه فوق الغساله. مثلا هذه ثمنها 1800 درهم وكتهز 8 كيلو. وهكا عادي تلقاو في اي ورقه من فوق الغساله تلقاو فيها الثمن وشحال كتهز من كيلو. نخليكم مع هاد النوع من الغسالات العاديه والاثمنه ديالهم. والا كانوا فيديوهاتي كيقدموا لكم افاده، نتمنى منكم تضغطوا على زر اشتراك والى عروض اخرى ان شاء الله.